السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح نتقاسم معكم هاد les crêpes salées. هنايا بسم الله جبت اناء، جبت 250 غرام تاع دقيق ابيض فرينه، la farine، نضيف له شوية تاع الفلفل، زعتره، شوية تاع زعتره ولا زعتر، وشوية تاع الملح باش نكهو هذيك la pâte. هنايا نخلط هذوك النواشف. نجيب 3 حبات تاع البيض، هنا عندي 3 حبات صغار، ولا كانوا كبار يعني ديري 2 حبات. هكذا نخلط ونجيب نصف لتر تاع الحليب هكذا، ونقعد نخلط باش ما يتكونوا ليش هذوك les grumeaux، حبيبات هذيك هكذا حتى نكمل. قايب هذاك ب un fouet نخيط نخلطو هكذا مليح. يعني وصفة سهلة خفيفة وتجي بزاف بنينة. هيا هنا بعد ما كملتها كامل نضيف 50 مليلتر تاع الزيت. حبيتي تضيفيه مارغرين ولا زبدة، لكن الاختيار. هنايا نجيب مقلاة خليها تسخن شوية ونبدا نطيب في les crêpes. طبعا تكون مقلاة ما تلصقش. هنايا هاد الكمية رايحة ديرلك 8 حبات. هنايا كي نبدا نطيب نغطيهم بها، نجيب un torchon يكون propre نغطيهم باش ما ينشفوش. ها هما هنايا بعد ما كملتهم كامل يجوا بزاف خفاف. نغطيهم هكذا ب un torchon ونجوز نوجد الحشو. هنايا في مقلاة درت شوية تاع الزيت، مغرفه تاع مارغرين، وهنايا عندي كمية تاع صدر الدجاج كنت قطعته هكذا des cubes، نضيفو ونخليه يتحمر يدي تحميره شابه. نضيف ملح، فلفل اسود، نضيف شوية تاع الكركم وشوية تاع الزنجبيل. هنايا عندي فلفل حلو، فلفل حار، يعني هكذا الوان نضيفهم. يعني الحشو يبقى اختياري، لكن الاختيار باش حبيتي تحشيهم. نضيف كمية تاع maïs، الذرة، هكذا بعد شوية يعني ونطفي عليهم. وهنايا بعد ما كملت شوفوا كيفاش يجوا، غطيناهم ب un torchon بعدو طريين. نبداو نشكلو في les crêpes. اللي حب يدير la crème هذيك اللي حنشوفوا نوجدها، يحب يدير يعني قبل ما يدير هذاك الحشو يدير مغرفه تاع هذيك la crème، ومن بعد يضيف هذاك الحشو ويدير بالفرomاج. انا ما حبيتش ندير هذيك la crème، رايحة ندير من الفوق. هكذا ونشكلهم. حبيتي تشكليهم بالطول، حبيتي هكذا، حبيتي تشكليهم مثلثات، لك الاختيار. هكذا انا نكمل كامل الكمية. بعد ما كملتهم انا راح نمد لهم تحميره في مقلاة ولا في طاجين. شوفوا هنايا درت حبيبه طويلة شكل هكذا بالطول. هنايا راح نديرو هذيك la crème اللي درت الحليب، مغرفه تاع فرينه، مغرفه تاع الزبدة، ونضيف جبن طري قطعه مليحة، ونضيف جبن يعني هذاك الشيدار la gruyère، لك الاختيار. هكذا ما نديروهاش ثقيلة بزاف. هنايا هما ندير نعطي لهم تحميره، نحب هذاك le croustillant اللي يجي فيهم. هنا نجيبو le plateau، نجيبو هذيك la crème، نديرو une couche هكذا le plateau. اللي يحب يزيد يضيف الملح والفلفل الاسود في la crème، انا ما حبيتش نزيد نضيف الملح. هكذا ونحطو هذوك les crêpes اللي كنا مدينا لهم تحميره. نضيف la crème هذيك من الفوق، ونزيد نضيف شوية تاع الجبن ونديهم لل four غير يحمروا شوية من الفوق هذاك الجبن وهذيك la crème، ونشوفوهم واجدين كيما نقدروا. هكذاك غير نحمروهم هكذا في مقلاة ولا في الطاجين، ومن بعد كنديروا لهم شوية تاع la crème من الفوق، شوية فروماج، ويكونوا واجدين. لك الاختيار. شوفوا بعد ما خرجتهم من الفوق مازالوا سخونين. هيا بعد ما قسمت حبه وهنايا كما ذكرت تقدري غير هكذاك تحمريهم، تعطيهم تحميره وتضيفي لهم شوية تاع la crème من الفوق وشوية تاع الجبن. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة.